خوتي انا ما كنتم وحيتم وجدتم، السلام عليكم بدون استثناء سواء في الداخل او الخارج. اليوم رانا في برباس، برباس منطقة جزائرية عايشين فيها الشبيبة. اليوم رانا مع خوتنا هنا في برباس. السلام عليكم عنابه. السلام ورحمة الله. واش راك؟ سجلنا معك من قبل. لاباس عمي صالح. سجلنا معك من قبل. ان شاء الله عمي صالح. شكون الجماعة هذو الله يبارك؟ ولاد كرتي عنابه كل. هذا خويا العاتي. السلام عليكم. السلام. واش راك لاباس؟ والله نكرم. هكذا لاباس. هذا خونا قلبي. انا يا قلبي انا 24. راهم يعرفوك صحاب قلبك. لا يعرفها اخويا 24. والله نعمه الحمد لله عمي صالح. معنا هنا ربي يهنينا. خطيونا باباك برك. خطيونا باباك برك كيما هكا. خطينا برك شوية حكومة رانا رانا عايشين. خصنا والو. باش نشوفوا نطلبوا من ربي فهمتي حقنا باش نشوفوا الوالدين. ان شاء الله. الحمد لله. والحمد لله. عنابي يا خويا ميلو يا خويا. احكي لك خونا علي يا خويا. نداوي ما حبوش يبعثوني يديروا لي prise en charge. راك هنا انت تداوي. لا شفت باه نداوي ما حبوش يديروا لي prise en charge، فيزا شاراها في الصوالح. شريت فيزا بالصوارد هكذا. احكي لنا على القضية هذه كيفاه. ما حبوش يديروا prise en charge، راك تعرف قالوا لي ما نديرولكش نخليو غير الولاد فلان وفلان فهمتي كيفاه. غادي نداوي داروا لي l'aide médicale راني نداوي bien خلاص. ما كانش فلان وفلان باطل انا. باطل. قول لهم نداوي. حركت في فلوكه خطره الاولى، حركت في فلوكه ورجعوني انا. انت حركت هكذا في فلوكه. حركت خطره الاولى ورجعوني. حركت خطره الاولى فلوكه ورجعوني، شارعت عليها وعطوني غرامة وكلش. عطوك غرامة كي حركت. باش تداوي. ماني راه جماعة نخلص. هاني درك هاني bien اني نداوي بلاش رحمه ربي. الحمد لله ربي يشافيك يا اخو ان شاء الله. و ça fait plaisir داركم يشوفوك، العجوز تشوفك، واش تقول لي يشوفوك داركم؟ لو انتيك و bien جاي بروحه. نحكي معاهم ديما. لاباس كنت ما تمشيش ولا واش رايك؟ يمشي bien. لاباس. تحسن شوية. درت العملية هنايا. وقف له علي، وقف له علي جاي وقفوه. هاي tranquille. خلو واش عليه. المهم خويا ان شاء الله تكبرها ان شاء الله. سلم على الناس يشوفوك داركم، احبابك، جيرانك، على بالك الغربة هذه تعرف كيف تبدا. يعني ما خاوتي تقول عليا في الدار ولا شغل في الدار. ربي يشافيك خويا. ونص الفلفل اللي وحاب يروح البلاد. انا الحمد لله، انا الحمد لله والله في نعمه في رحمه ربي خلاص. اي الحمد لله. يخدمنا الحكومة ويخدمنا العرب. ارواح العرب اللي يلحقونا يخطيونا برك، احنا نحبوا غير الكور العرب هكذا. هم خوتك هم يشوفوك. يا خوتنا باينين والعرب الاخرين باينين. كان عرب والعرب هربنا من العرب طحنا في الكرب، انا عاد ما يحفوا لها. يشري معاك. واحد قبايلي من تاوعنا يخدم بوليسي نحى لي كراسة الدخان، الكور ما نحاهم ليش. هكذا. جاسي زاني. حركي هذا ولد عمي هذا كابيل قبايلي رخيص. ولد عمي. خويا كش ما تقول كلمة داركم حبابك. تقول كلمة داركم. هذا خويا قاعد خويا سكيت. خويا سكيت كدا. خويا ان شاء الله حنا bien الحمد لله. عنابه عنابه يا قلمه يا قلمه حروشه. هاي الحروش هاي الحروش هاي الحروش واش قلنا؟ او برشلونة. ما تعرفش تهضر.